كل العمارات. كذلك راكم تشوفوا المساحات الخضراء، كذلك راكم تشوفوا تجميل المحيط، كذلك راكم تشوفوا تحسين الإدارة العمومية، راكم تشوفوا كذلك الناس كل راهم يشتكيوا من قضية الزحمة، حركة المرور. الشركة المختلطة ما بين الجزائر والإسبان انطلقت فعلا في الميدان باش تنظم لنا حركة المرور، وبالتالي حبينا احنا نشوفوا محلنا من الإعراب. ولكن نقول لكم، خليني نقول لكم بفضل الحكمة البصيرة ويعني والذكاء نتاع فخامة الرئيس، احنا نهار اللي رحنا لماليزي باش نشاركوا في المؤتمر نتاع الأمم المتحدة حول السكن، حبوا يقولوا لنا نشوفوا كيفاش مثلا الأحياء القصديرية كيف نحسنوها. قال لك هما كيف يشوفوا الحي القصديري، قال لك نحسنوه، يجيبوا المياه الشروب، يجيبوا الإنارة. قلت لهم احنا فخامة الرئيس الجمهورية قرر القضاء على الأكواخ، ماشي فقط في العاصمة ولكن بالنسبة لكل الجزائر. والدليل على ذلك smart city، l'Alger ville intelligente، وكل درك رانا متقدمين ان شاء الله. فقط تتحسن امورنا من ناحية الانترنت. لان ما اختي اخترنا، ما علاش حنا عندنا علاقات مع كل دول. انا كنا في الماليزي قلنا لك، وعندنا علاقات مع ميلانو، عندنا علاقات مع كندا، مونريال، عندنا علاقات مع كل دول. ماناش قاعدين مع فرنسا فقط، عندنا علاقات مع تونس، مع كل الدول رانا نتعاملوا. حبينا الجزائر، المخطط الاستراتيجي واش يقول؟ يقول Alger ville monde، حبينا الجزائر Alger تكون ville monde.